اهلا بيكم في سلسله جديده من سلسله اسك تو بي. معاكم عمرو عماد، والنهارده هنتكلم عن الجهاز الاسود بمميزاته، ونشوف السبيكس بتاعته، ونشوف الباكنج مع بعض ومحتوياتها، ونشرح كمان الجهاز. اول ميزه بتيجي في الجهاز ده ان هو البن بتاعه تاتش، يعني انت تقدر تستخدمه على الباده بتاعته ان هو تاتش، فده بيحملك القلم ان هو ما يضيعش منك. الى جانب ان الشاشه بتاعته السكرين بتيجي كمان تاتش، والجهاز بيكون 360 درجه. هو الجهاز مش لليوزر البروفيشنال، او انت لو مثلا بتشتغل حاجات في اوتوكاد، فوتوشوب، افتر افكت، بريمير، الكلام ده هو هيسبورت معاك، بس مش بالشكل او بالجوده اللي انت عايزها، لكن هو اكتر بزنس يوز. يعني انت لو رجل اعمال، انت بتتحرك، بتروح ميتينجز كتير، محتاج حاجه يكون شكلها شيك، والى جانب كمان يكون الوزن بتاعها خفيف، الى جانب ان هو تاتش، فهيسهل عليك تقدر تستخدمه بالشكل ده، فده يكون اسهل ليك جدا في الاستخدام. انا شايف من اكتر المزايا اللي موجوده فيه مش بس ان هو تاتش او التاتش سكرين، او ان انا اقدر استخدم البن معاه، او ان هو البن بتاعه ماجنتيك، ان الجهاز ده نازل بضمان سنتين. كمان بالمايك اللي فيه لو انت بتسجل منه هو فيه نويز كانسلنج، او بتتكلم فيديو كول من خلال اللابتوب في ميتنج او حاجه زي كده، بيكون نويز كانسلنج، الى جانب ان البطاريه بتقعد معاك لحد 10 ساعات. كده بنكون انتهينا من شرح المختصر لجهاز الزينبوك الفليب اس. بعد ما شفت الفيديو وعرفت السبيكس بتاعت الجهاز، اللينك موجود اسفل الفيديو، تقدر تدخل عليه، او لو انت على الفيسبوك فهتلاقي اللينك اعلى الفيديو، تقدر تخش عليه تشوف الجهاز، تشوف مواصفاته، وتشوف الاوفر النازل عليه. انت تقدر تشوف اوفرز ثانيه، لابتوب ثانيه، ومنتجات كتير قوي. بمناسبه عيد الام في اوفرز كتير قوي، او تقدر تحمل ابلكيشن عشان يوصلك كل جديد.